الله معكم أحبائي. أوروبا والمجر بعد أوربان، هل بدأت معركة الأموال مع بروكسل بعد سنوات طويلة من الصدام السياسي بين المجر والاتحاد الأوروبي؟ دخلت بودابست مرحلة جديدة تماما بعد خسارة الرئيس الوزراء الأسبق فيكتور أوربان للانتخابات. الكثيرون داخل أوروبا اعتقدوا أن رحيل أوربان سينهي الأزمة بسرعة، وأن الأموال الأوروبية المجمدة ستعود فورا إلى المجر، لكن الواقع يبدو أكثر تعقيدا. فالحكومة الجديدة بقيادة بيتر ماجار وجدت نفسها في أول اختبار سياسي واقتصادي كبير مع بروكسل بعد أيام فقط من فوزها. والقضية تتعلق بمبلغ ضخم جدا يصل إلى 10.4 مليار يورو من أموال الاتحاد الأوروبي، كانت مجمدة خلال السنوات الماضية بسبب اتهامات للمجر بانتهاك قوانين الاتحاد الأوروبي المتعلقة بالقضاء والشفافية والحكم الديمقراطي أثناء حكم أوربان. هذه الأموال تأتي ضمن صندوق التعافي الأوروبي الذي أنشئ بعد أزمة كورونا لدعم اقتصادات الدول الأوروبية. لكن الآن ظهر خلاف جديد: كم ستعطي بروكسل للمجر فعليا؟ هذه 10.4 مليار يورو تقسم إلى جزئين. الأول 6 مليار يورو ونصف عبارة عن منح مجانية لا تحتاج المجر لإعادتها، و3.9 مليار يورو عبارة عن قروض بفوائد منخفضة يجب سدادها مستقبلا. المفوضية الأوروبية تريد من الحكومة المجرية الجديدة التركيز فقط على المنح وعدم المطالبة بالقروض. أما الحكومة الجديدة فتريد الحصول على كامل المبلغ، لأنها تعتبر أن نجاحها السياسي يعتمد على إعادة كل الأموال المجمدة وليس جزءا منها فقط. يبقى السؤال: لماذا تعارض بروكسل الاتحاد الأوروبي إعطاء المبلغ الكامل؟ السبب الأول هو عامل الوقت. فالمجر أمامها مهلة قصيرة جدا لتقديم الإصلاحات المطلوبة من الاتحاد الأوروبي، والحكومة الجديدة يجب أن تقدم خطة جديدة قبل نهاية مايو، بينما الموعد النهائي لطلب الأموال ينتهي في 31 من أغسطس. أما بروكسل فلديها حتى نهاية ديسمبر للموافقة على الأموال وصرفها. والمشكلة أن الاتحاد الأوروبي يرى أن تنفيذ جميع الإصلاحات المطلوبة خلال هذه الفترة القصيرة قد يكون مستحيلا، خصوصا الإصلاحات المعقدة المتعلقة بالقضاء والاقتصاد ونظام التقاعد. ولهذا تقول المفوضية الأوروبية: لنأخذ الحل الأسرع، أي المنح فقط. وهناك أيضا المشكلة الاقتصادية داخل المجر. هناك سبب آخر يجعل بروكسل مترددة في منح القروض. فالاقتصاد المجري يواجه ضغوطا كبيرة حاليا. الدين العام اقترب من 75% من الناتج المحلي، والعجز المالي وقد يصل إلى 7% في العام الجاري. إضافة التضخم لا يزال مرتفعا مقارنة بعدة دول أوروبية، وبالتالي ترى بروكسل أن إضافة قروض جديدة قد يزيد الوضع تعقيدا بدلا من مساعدته. لكن الحكومة الجديدة ترى العكس تماما، فهي تعتبر أن القروض الأوروبية أرخص بكثير من الاقتراض من الأسواق العالمية، وبالتالي قد تساعد المجر على تمويل مشاريع ضخمة دون دفع فوائد مرتفعة. وفي خطوة اعتبرت شديدة الرمزية، التقى بيتر ماجار مع رئيسة المفوضية الأوروبية أورسولا فوندرلاين داخل بروكسل. اللقاء كان رسالة واضحة بأن الحكومة الجديدة تريد فتح صفحة مختلفة تماما مع أوروبا بعد سنوات من المواجهة في عهد أوربان. لكن رغم الأجواء الإيجابية، فإن الخلاف حول الأموال كشف أن الثقة الكاملة لم تعد بعد. والاتحاد الأوروبي يريد ضمانات حقيقية قبل الإفراج عن المليارات، بينما تريد بودابست إثبات أن زمن العقوبات السياسية انتهى. ويبقى لماذا الموضوع حساس سياسيا؟ لأن بيتر ماجار بنى جزءا كبيرا من حملته الانتخابية على فكرة إعادة المجر إلى قلب أوروبا. ولهذا فإن العودة إلى بودابست بدون 3.9 مليار يورو الإضافية قد تبدو وكأن الحكومة الجديدة لم تحقق ما وعدت به. والمعارضة قد تستغل الأمر بسرعة وتقول: حتى بعد رحيل أوربان أوروبا ما زالت لا تثق بالمجر. لذلك تحاول الحكومة الجديدة التفاوض بقوة للحصول على أكبر مبلغ ممكن قبل انتهاء المهلة. وكثيرون قد يسألون: ما هي الخطة البديلة؟ هناك فكرة يتم بحثها حاليا داخل المفاوضات:
المجر قد تقوم بتحويل جزء من الأموال إلى بنك تنموي حكومي أو إنشاء صندوق استثماري خاص، ما يسمح بتمديد استخدام الأموال لما بعد العام 2026. لكن حتى هذه الخطة تحتاج موافقة أوروبية، لأن بروكسل تريد التأكد أن المشاريع المستقبلية تتوافق مع أهداف صندوق التعافي الأوروبي. ماذا يعني هذا لأوروبا؟ يعني القضية ليست مالية فقط، بل هي اختبار سياسي مهم جدا للعلاقة بين الاتحاد والمجر بعد نهاية حكم أوربان. إذا وافقت بروكسل على الإفراج عن معظم الأموال، فسيعتبر ذلك إشارة إلى بداية مصالحة حقيقية. أما إذا استمرت القيود والخلافات، فقد يعني ذلك أن التوتر بين المجر والاتحاد الأوروبي أعمق بكثير من مجرد تغيير رئيس الوزراء. والسؤال الأهم الآن، هل يمنح الاتحاد الأوروبي فرصة كاملة للحكومة الجديدة، أم أن الشكوك الأوروبية تجاه المجر ستستمر حتى بعد رحيل أوربان؟ أتمنى من الأصدقاء في المجر إجابة عن هذه الأسئلة، وأتمنى من جميعكم لمن يعني يمكن قولة يهتمون بهذا الشأن كتابة آرائهم. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.